بإمكانهم أن يطبعوا المال، لكن ليس بإمكانهم أن يطبعوا المياه. الصين تعلن الإنذار الأصفر، 66 نهراً خارج الخدمة رسمياً، والقادم أسوأ. أكثر من نصف الأراضي الزراعية لم تعد صالحة. مجاعة مقبلة على الصين، والحكومة تتستر على الحقائق. وهنا يكمن الخطر. امزحوا مع الصينيين كما شئتم، عاقبوهم وحاصروهم وافرضوا القيود التي تريدون، لكن لا تختبروا صبرهم أمام الغذاء. فالمجاعة تاريخياً كانت سبباً في الإطاحة ب5 سلالات من أصل 17 سلالة حاكمة. لهذا سارعت الحكومة الصينية بضخ عشرات المليارات لإنقاذ ما يمكن إنقاذه: العطش والجوع، انقطاع في الكهرباء، وانعدام الطاقة. هذا ما ينتظر الصينيين في قادم الأيام، وفي التفاصيل المزيد من الكوارث. وقبل أن نبدأ، ندعوكم للاشتراك في قناتنا وتفعيل زر الجرس. صورة جوية نشرتها وكالة أنباء الصين الجديدة شينخوا. يظهر في الصورة أكبر بحيرة للمياه العذبة في الصين، وقد تقلصت إلى 25% فقط من حجمها المعتاد بسبب الجفاف الشديد. يبلغ متوسط مساحة بحيرة بويانغ حوالي 3500 كيلومتر مربع، لكنها تقلصت إلى 737 كيلومتراً مربعاً فقط، وتسببت بانقطاع قنوات الري المؤدية إلى الأراضي الزراعية. إلى جانب توفير المياه للزراعة والاستخدامات الأخرى، تعد البحيرة محطة توقف رئيسية للطيور المهاجرة المتجهة جنوباً في فصل الشتاء. وهذا هو نهر اليانغتسي، ثالث أكبر نهر في العالم، يوفر مياه الشرب لأكثر من 400 مليون صيني، وهو الممر المائي الأكثر حيوية لاقتصاد الصين، كما أنه مهم لسلسلة التوريد العالمية. لكنه وصل هذا الصيف إلى مستويات قياسية من انخفاض المياه، حيث جفت منه أقسام كاملة بالإضافة لعشرات من الروافد، وذلك بعد أن قل تدفق المياه على الجذع الرئيسي لنهر اليانغتسي بنسبة 50%، وأدى انحسار البحيرات والروافد إلى ظهور منحوتات حجرية بوذية عمرها 600 عام. وبسبب موجة الجفاف احتاج أكثر من 780 ألف صيني إلى دعم حكومي مباشر، وتم نقل مياه الشرب بالشاحنات إلى المناطق التي جفت فيها المياه. وخلال شهر يوليو فقط تسبب الجفاف بخسائر قدرها 340 مليون جنيه استرليني، مما أثر على 5.5 مليون شخص. لكن المشكلة الحقيقية تكمن في أن الصين تستهلك يومياً 10 مليارات برميل من المياه، وبسبب نقص المياه فقد تخسر الصين 33% من المحاصيل الزراعية، وهذا يعني أن الحكومة ستلجأ إلى تعويض خساراتها عبر استيراد الحبوب من الخارج، الأمر الذي سيؤدي إلى أزمة غذاء عالمية وارتفاع أسعار الحبوب عالمياً بشكل جنوني. الإنذار الأصفر. تعاني الصين من أشد موجات الجفاف وأطول موجة حر منذ عقود. أثرت تلك الموجات على المحاصيل الزراعية وإمدادات الطاقة وطرق الشحن، وأحدثت موجة الحر فوضى في معظم أنحاء جنوب الصين بعد أن تسببت باندلاع حرائق جبلية. أدى فقدان تدفق المياه إلى تعطل معظم أجزاء نظام الطاقة الكهرومائية الشامل في الصين. أمام هذا الوضع المأساوي، فرضت الحكومة الصينية إجراءات الطوارئ لتوفير الكهرباء، حيث أمرت بإغلاق المصانع وتقليل ساعات العمل في المتاجر وإيقاف تكييف الهواء في المكاتب، كل ذلك استجابة للضربة المزدوجة المتمثلة في ارتفاع الطلب على الكهرباء وانخفاض الإنتاج. كما تقوم مدينة شانغهاي بإطفاء أضواء الواجهة البحرية الشهيرة، وتقوم مدينة لوتشو بإطفاء أضواء الشوارع ليلاً في محاولة لتخفيف الضغط على شبكة الكهرباء.
في الأسبوع الماضي علقت سيتشوان من إمداد الطاقة لآلاف المصانع. تويوتا وتسلا من بين الشركات التي علقت عملياتها في بعض المصانع خلال الأسبوعين الماضيين. أدركت الصين منذ سنوات أن الشمال يعاني من نقص في المياه، لذلك أطلقت عام 2003 مشروعاً بكلفة قدرت ب$60 مليار، وذلك لنقل المياه من الجنوب إلى الشمال، كما بدأت بتطوير تقنيات لزيادة معدلات هطول الأمطار، وذلك عبر استمطار السحب التي تتم عبر ربط الغيوم بالنيتروجين السائل أو يوديد الفضة. لكن كل ذلك لم يكن نافعاً أمام موجة الجفاف القاسية التي تضرب العالم. برأيك، هل تكون المجاعة سبباً في إسقاط الحكم الشيوعي للصين؟ وللمزيد حول الجفاف، شاهد من هنا الجفاف الأوروبي وجفاف دجلة والفرات.